مساء الورد، مساء الخير، مساء الحب عليكم، مساء الجو اللي يجنن والطيب. طبعا كنت كلش محتاجة أروح مزرعة وأتونس وأخذ أهلي وناسي اللي أحبهم. أنا قلة أطلع، يعني مو هواي أطلع، فقلت أنه أروح مزرعة حتى نشوي، حتى نسبح، okay، الدنيا صيف، تعرفون انتم الصيف. هاي أول شغلة. الشغلة الثانية، احنا هواي عندنا مزارع ببغداد وحلوين، واحدة أحلى من الثانية للأمانة، والله يرزق الجميع يا رب. بس أنا اليوم تحديدا اختاريت صيف، مزرعة صيف اسمها، اللي هي بالبعيثة. راح تسألوني إيش معنى رحتي على صيف سجا؟ راح أقول لكم، لأنه أول شيء ملمومة، مو كلش كبيرة. أنا ما أحب المزارع كلش كبيرة، إلا في حال إنه إحنا كنا كلش عدد هواية ممكن. فهي الحلو بيها ملمومة، نظيفة، حلوة، مسبح. شوفوا حتى الورايا هاي الأماكن القاعدة اللي بيها مخصصيها ألعاب، انتو أهلكم وأطفالكم وعوائلكم الكريمة تجون هنا، مكان تصفون بيه سيارتكم، okay. قاعدة حلوة خارجية، شوفوا هيجي. طبعا المسبح يتبدل مثل ما تشوفون انتو، المسبح كله المي يتبدل لكم. تدخلون جوا بداخل المزرعة، ما تتخيلون ايش قد نظيفة، والله العظيم بالقرآن طبيت لها تلمع تلمع. الحمامات، غرف النوم، اكو صالة بيها مال بليارد، والصالة الثانية اللي هي الهول هذا الكبير، okay، يعني يتحمل عدد كبير بعد. والمطبخ، كل شيء، حتى المطبخ، تفاصيل الاكسسوارات المطبخ موجودة ومتوفرة هنا. فاكيد مرات انتم تحتاجون ارقام مزارع او مكان يعني حلو، فشوفوا هذا. ما عليكم انتم بالهوسه مالتي، اني هسه انزلكم فيديو بدون هوسه قبل ما اهوسها ونسبح وهاي التفاصيل كلها، تمام؟ اصور لكم وعندي فيديو جاهز اشوف لكم اياه اكثر واوضح برا المزرعة وداخل المزرعه. فقلت اذا تحتاجون، لان انا ما اصور شيء اذا مو من باب المصداقيه، اي مكان ما اصوره واعلن عليه الا اذا اني اجربه. ف استمتعت اليوم للامانه، والجو يجنن، فراح افيدكم في حال عجبتكم هاي المزرعه، اعطيكم رقمهم، سنابهم، حسابهم، والعافية عليكم من هسه. مكان نظيف وراح تستمتعون به، واهم شيء ملموم، فبالعافيه عليكم على هيك مكان للامانه.